من بعد ما قدم دخل المحل ديالي لداخل، هز لي 4 الخيشات ديال السلعه من الداخل، 30,000 درهم الدريه ديال السلعه. جبت لي الرخصه ديالي ديال المحل، جبت لي الرخصه ديال السلعه اللي عندي انا برا ديال مزية المدينه، الرخصات الباش. شافهم قال لي هادو ديهم تبخر يمك. خرجت سيدة اسمها رحمة من تطوان، خرجت وقالت بأنها هي كانت تشتغل خادمة عند نائب وكيل الملك بالمحكمة بتطوان، يعني وتعرضت للضرب. هاد السيدة قالت لك أنا جيت نخدم، لقيت واحد السيدة جديدة خادمة جديدة، يعني جابوا وحدة جديدة، قال لها جمعي حوايجك، جمعاتهم، قال لها خرجي، قالت له اعطيني يعني القوانين ديالي، خلصني الى غير ذلك. فما عجبوش ديك الهضره اللي قالت ليه وهو يضربها. السيده كتبان مضروبه في النيف ديالها وكتكلم على هذا الشيء هذا، بحيث انها قالت حتى الاسم ديال النائب. المهم ان هذه السيده هذه تعرضت، يعني حسب ما تروي تعرضت لواحد الظلم اللي هو كبير. يعني هنا كيبان بان نائب وكيل الملك استعمل يعني السلطه ديالو، يعني هذا شطط في استعمال السلطه اللي كنشوفوا يعني مؤخرا كنشوفوا كثرات هذه القضيه هذه من طرف يعني السلطات. كاع اللي عنده شي منصب يعني كيستعمل داك المنصب ديالو وكيتقوى به على الانسان اللي هو ضعيف. شفنا القيد او شفنا السلطات اللي يعني كركبوا داكشي ديال الحوت للسيد اللي كان تيبيعو، شفنا كيفاش تيعفط عليه بديك الطريقه، يعني انه كيدوس كرامه المواطن. شفنا منذ يعني الجائحه شفنا ديك القايده اللي كانت تقول لهم قولوا عاشت القايده، يعني واحد التعامل مع المواطن بواحد الطريقه اللي هي دنيئه، يعني منحطه الى اقصى الحدود. كذلك شفنا القايد اللي غادي يتعدى على السيد اللي غادي يضرب راسو بالسلاح الابيض وغادي يضرب حتى القايد واحد الضربه اللي هي خفيفه. للاسف الشديد سمعت ان ذاك الراجل مسكين انه توفى في المستشفى. اذا فهذا شيء مؤسف ان الانسان يحس بالظلم ويوصل لهذا المواصل هذه، يعني اننا نعصبوه تيوصل لهذه الدرجه هذه. تنعرفوا بانه الانسان راغي مع الظروف ديال الحياه، راه معصب ديجا مع الظروف ديال الحياه، وخصوصا مع الجائحه، يعني الناس ضرات لواحد الدرجه اللي هي كبيره. واحد المشهد مؤثر كذلك اللي شفتوه في مدينه الناظور، دوك اللي كيحطوا على الطبله هكذا وتيبيعوا، كاين اللي كيبيع الفواكه، كيبيع خضيره، كيحط طبله هكذا وتيبيع ما تيسر. فهنا غتجي السلطات وغادي كيف كتبان لكم في الصوره، كيف كتبان لكم في الصوره ان الشخص يعني داكشي مكركب ليه من فوق داكشي مدفق ليه من فوق الطبله ديالو وهو طايح. سي نورمال طايح، راه الناس دابا مقتوله مع هاد الجائحه ديال كورونا، الناس ما لاقياش باش تخلص الضوء، ما لاقياش باش تخلص الماء، الناس ضرات بزاف، يعني واحد كلشي تغير، يعني مجرى الحياه ديال الانسان تبدلات. الله يحسن العون. ولكن دابا المشكل وهو انه ما كاينش واحد البديل. حنا دوله اللي هي ما منظماش، دوله اللي ما عندناش يعني واحد المساعده اللي هي دائمه مثلا بالنسبه للاشخاص اللي هما ما خدامينش او عندهم مشاكل. فكتجي كتلقى السلطه يعني كتجيب هاد الطرق هذه اللي هي طرق اللي هي عنيفه. اذا هاد المواطن شنو فين تندفعوه يمشي مني حنايا كنديروا ليه هاد الطريقه هذه؟ غتقولوا لي ربما راهم حاطين في شي مكان ماشي هو هذاك الى غير ذلك. اذا فهاد الناس هذو تنعرفوا بانهم ما عندهمش واحد المكان مخصص، راه كيكونوا غير على ارصفه الطرق يعني وكيبيعوا ومتكلين على الله. خاصنا نعاونوا هاد الناس، ولو باش نجيو نقلبوا ليه ديك الطبله نتعاملوا معاه بانسانيه، نفسروا لدوك الناس، نديروا معاهم واحد الاجتماع قبلي ونقولوا لهم فوالا راه هذا المكان اللي نتوما فيه مثلا، هذه اذا كان يعني المكان ماشي مناسب نقولوا لهم راه هذا المكان هذا راه ماشي مناسب، نفتحوا حوار مع هاد الناس هادو وهما غيتفهموا، ونديهم لواحد المكان اللي هو مناسب واللي يكون فيه الرواج، ماشي نديهم شي قنت ما كيمشي ليه حتى واحد. راه كاينه هاد القضيه هذه، راه كاينه مع دوك اللي كيبيعوا كيشريو، راه شي مره تيحيدوهم من واحد المكان وتيقولوا لهم اجيو نعطيكم واحد القطعه ارضيه حطوا فيها وديك البلاصه ما كيمشي لها حتى واحد. اذا كتكون بعيده على المكان اللي هو فيه الرواج. اذا فهنا هذا راه واحد المشكل اللي حقيقي تعاني منه المجتمع المغربي، وحنا كنشوفوا مؤخرا صراحه هذا الشيء اللي كنشوفوا خطير جدا، ينذر بوقوع كارثه عظمى يعني لا قدر الله. لان هذا الشيء هذا خصو يوصل للسلطه العليا في البلاد، وخص
يعني توضع واحد الحل، لان الناس راه ما عندهاش، الناس مضروره ماديا، الناس مضروره حتى نفسيا، ونفسيا شكون داها فيهم وهما ما عارفينش كاع راسهم ومضرورين والجيب الى الضر. هذيك هي المصيبه الكبيره. اذا حنايا باش نقصيو على هاد الناس هادو بهاد الطرق هذه، الاساتذه المتعاقدين كذلك شنو وقع لهم، المشاكل اللي وقعت لهم، هذيك الاستاذه اللي تكلمت على انها قالت لك راهم تيتحرشوا بينا الى غير ذلك، غينتقموا منها فيما بعد في الخرجه الاحتجاجيه ديالهم، وغادي يعطيوهم عده تهم، يعني تهم انهم خرجوا وداروا الفوضى، يعني داك الشيء ما مرخصش، هذيك الاحتجاجات ديالهم ما منظماش وما مرخصاش. وحنا راه شفنا كيفاش هزوها مرابعه بحال شي حولي هزوها. يعني فينا هي القيمه ديال الاستاذ، القيمه ديال الاستاذ اللي هو كيدرب واللي هو كيربي واللي هو كيعلم الاجيال. كيفاش بغينا حنايا هاد الاجيال هذه تخرج مربيه ومتعلمه، وحنا كنشوفوا غير على مواقع التواصل الاجتماعي انك تتكلم في موضوع اللي هو مهم، كيجيو بعض الحثالات وبعض الحشرات المضره وتيجلسوا عليك سبا وشتما، علما انك انت لا تسب ولا تشتم، ولكن ها هي راه حنا كنشوفوا يعني ما كاينش فاقد الشيء لا يعطيش. هاد الناس هادو شكون اللي غادي يعلمهم، شكون غيربيهم الا كانوا فاقدين التربيه في المنزل ديالهم؟ لا، لانه لو كانوا هادو الناس يعني مربيين في المنزل ديالهم، هي كاينه واحد الشريحه كبيره اللي تندوي عليها، ما كندويش على كل شيء طبعا، ولكن شريحه كثيره حنا كنشوفوا كتبان التربيه والاخلاق، تتبان في الكتابه. يقول المثل تكلم تعرف. ولكن على وسائل التواصل الاجتماعي بالنسبه للتعاليق، فنقول لك انا اكتب اعرفك من انت. يعني الا كتبتي لي واحد الرساله اللي هي مهمه وموزونه غنعرفك شكون. اذا هادشي كله منين جاي من قله ترابي، وجاي من هاد رجال التعليم اللي حنا ما بقيناش عاطيهم، اللي الحكومه ما عاطياهمش واحد الاهتمام، ما كتجاوبش معاهم، ما كتفتحش معاهم كاع الحوار باش تشوف المطالب ديالهم. وهاد الناس هادو ما كيطالبوش بشي حاجه كثيره، كيطالبوا بالادماج في الاسلاك ديال الوظيفه العموميه بحالهم بحال خوتهم الاخرين. علاش هما غيتكتب عليهم هذا التعاقد هذا؟ اذا فهما كيطالبوا حتى هما وتكون عندهم حقوق فيما بعد من غيولجوا السلك يعني ديال الوظيفه العموميه. غادي تجي من بعد يعني كاع القوانين اللي هما باغيينها اللي كتعلق بالتقاعد وما يليه. فهنا الحكومه راه صراحه قدام واحد الموقف اللي هو حرج جدا. فهنايا فين هو مثلا وزير التعليم يخرج ويتكلم مع الناس ويتكلم مع الشعب ككل، لان هادشي راه كيهم المغاربه كاملين. حنا شفناه بعض التلامذ اللي خرجوا وتضامنوا مع الاساتذه ديالهم، قال لك حنا كنضامنوا معاهم، هذه بادره زوينه من عند التلامذ. كذلك شفنا يعني هاد المشاكل اللي واقعه بين السلطات، يعني بين رجال السلطه والمواطن. يعني شفنا واحد العنف، يعني أصبح هناك عنف، وأصبح يعني الإنسان غير يتكلم مشى فيها صافي. يعني الحرية فينا هي الحرية؟ الحرية بقات حبر على ورق منذ 2011. يعني ما كاين شي حاجة اللي اسمها الحرية. يعني خصك تحظي مع راسك، تتكلم وتعرف راسك شنو كتقول، وتتصرف وتعرف راسك شنو كدير. هادشي اللي بان ليا، خصوصا هانتوما شفتوا رئيس الجماعة ديال اللوطة غير حط تدوينه، يعني تلقى الانتقادات، النيابه العامه دخلت على الخط باش دير واحد البحث في هذيك القضيه هذيك وتعرف علاش تكلم في هذا الموضوع هذا، يعني ما عندوش الحق. اذا هنا فين هي الحريه؟ ما كايناش. يعني خاص الانسان هنايا يضبط الامور ديالو ويعرف اش كيقول، يعني وما عندكش واحد ليسباس اللي هو كبير فين تتحرك وفين هذا. يعني انت مقيد بحال شي عصفور وحطوه في واحد القفص، ما يمكنش ليه يتجاوز ذاك القفص. اذا كذلك هو مثال بالنسبه للمواطن المغربي كنشوفوه اليوم بانه مقيد، يعني ومقيد كذلك اللسان. هذا هو اللي كيبان ليا. اذا كنتمنى وهاد الناس هادو يتجاوبوا مع الشعب المغربي، يتجاوبوا معنا. يعني احنا كنتكلموا بلسان الشعب، بلسان الراي العام، بواحد المجموعه كبيره طبعا، فما غاديش نقولوا كنتكلموا بلسان الجميع، لان كل واحد عنده راي وممكن ان الاراء تختلف، ولكن في غالبيه الاحيان يعني نفس الاراء راه حنا كنحملوها، خصوصا ملي كنشوفوا مناظر بحال هذه وكنشوفوا مشاهد مؤلمه بحال هذه.
عارفه هاد السيد اللي تقلبات ليه الكروسه ديالو باش رجع ليه ديال الناظور، هذيك المراه اللي دخلات على الخط بقى فيها الحال، شافته في ديك الحاله وشافت داكشي، كتقول لهم فين غادي يمشي وكتبكي كانه ولدها. غادي يجي واحد السيد وغيقول لها لالا وغادي يصبرها وغيقول لها ولدك، وهذا غتقول لي راه بحالو بحال ولدي، بحالو هو بحال الاخر، بحال الاخر بحال ولدي. اذا هاد المراه هذه بقاو في هاد الناس، قالت لهم فين غيمشيو، فين غيمشيو، واش درتوا لهاد الناس فين غيمشيو؟ راه هادشي هذا صراحه ماشي معقول. هادشي هذا والله العظيم لا يحز في النفس، كيحز في النفس. ثم كاين مشهد ديال واحد السيده اللي كنت شفتو على مواقع التواصل الاجتماعي، هي امراه باينه ربما ساكنه في اوروبا، يعني في اوروبا في شي دوله اوروبيه. المراه جا شي حد دفعها، يعني تطاحت وتهرسات المراه، وبقات تقول لهم يا الحبيبه يا اوروبا، يا الحبيبه يا اوروبا. سمعوا الناس ملي كتوصل المراه تقول لك يا الحبيبه يا اوروبا، يعني لان اوروبا فيها احترام، كاين احترام متبادل بين الصغار بين الكبار بين كل شيء. دائما كتكون واحد الحالات استثنائيه ديال شي وحدين اللي هما كيخرجوا على هاد الدائره هذه، ولكن يعني كنهضروا حنايا على مجمل الناس. كاين واحد النظام، كاين واحد الاحترام، يعني القانون يطبق بحذافيره على كل واحد، يعني وكل شيء ماشي ها. ولكن حنا كتلقى يعني كتلقاها غير يدخلوها بصباطكم، ما كاين لا نظام، ما كاين لا احترام، ما كاين والو. كاين شطط في استعمال السلطه. باش رجع الاخت رحمه، السيده رحمه اللي مشات للدائره الثانيه بمدينه تطوان وحطات الشكايه ديالها، ولكن قالت لك كتفاجئ انها كيجيو العائله ديال نائب وكيل الملك وكيطلبوها وهذا وكيدوروا بها كاملين باش تنازل على الشكايه. وهي في الاخير قالت لك انا تنازلت وبدون شعور، يعني ما عرفتش راسي شنو كندير، وراه ممكن انك توقع في هاد الشيء هذا. وانا فايته وقعات ليا هرسوا لنا الطوموبيل ديالنا، ومنين اكتشفنا شكون اللي هرسها لانه كان عمل سرقات متعدده وتكتشف. وفاش مشيت دارت بيا العائله ديالو كاملين داروا بيا، والله القسم ملي كيدوروا بيك تيدوخوك وكل واحد تيعطيك هضره، فكتولي بز منك كتمشي كتنازل. يعني صافي واحد تيبكي عليك من هنا، واحد من هنا، واحد من هنا، ما كتعرفش راسك حتى كتلقى راسك تنازلتي. هاد السيده انا فهمتها، قالت لك بانها كانت ما فاطراش واكله العصا يعني من البارح، جايه في واحد الحاله داروا بها كاملين، اوليو قالت لك باش يديوها ويداويو لها الجروح ديالها. مشات قالت لك من بعد غادي تمشي وغدير واحد الراديو غيقول لها ما عندك والو، ولكن فيما بعد غضطر تعمل عمليه، وراكم شفتوا الانف ديالها كيفاش داير. اذا فهذه الحقره صراحه، الحقره بكل انواعها. انا دابا عطيت لكم هذا الكوكتيل هذا ديال الشيء اللي رايج الان على مواقع التواصل الاجتماعي، والشيء اللي كيحز في النفس وكيخليك ما يمكنلكش تسكت، ما يمكنش. الا شفتي شي حاجه بحال هذه راه كتحط راسك، كتحط نفسك انت في ذاك الموقف، وراه ما يمكنلكش تسكت نهائيا. ضروري انك غتكلم على هذا الشيء هذا. وكنقولوا يا ربي هذه الحكومه هذه تحرك، حكومه العثماني انها تحرك شويه ويراعيوا للمواطن المغربي. هذا الشيء اللي كنتمنى. ما بقى لي الا نقول لكم السلام عليكم.